مساء الخير. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على أسباب فشل علاقاتنا ببعض. في سبب طبعا. أوكي. أول حاجة، إذا عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايكات. أول حاجة اللي بيحصل اللي بيحصل إن الإنسان علشان يبقى سعيد بيسعد اللي حواليه، والإنسان التعيس بيتعس اللي حواليه. الراجل بيحتاج دور الأم في حياته، ده اللي بيخليه بيطلع في الحياة متزن وراضي وشاكر وحامد ربنا. اوكي. العلاقة مع الام في منتهى الخطورة بالنسبة للراجل. كل ما الراجل يكون واخد عطف وحنان ورعاية وام راضية وام قنوعة وام علمته الحاجات اللي هي اساسيات في الحياة، اللي هي ان احنا احسن من غيرنا، واللي موجود يعني لازم يكون الشاب طلع مع بتقول راضية وشاكرة وحمد ربنا علشان يطلع سوي، وفي نفس الوقت واخد منها الرعاية والعطف والحنان وعدم التقليل بشأنه وعدم التسفيه بشأنه. اوكي. يطلع الراجل طلع في حالة اتزان، وممنوع الكلام على الطرف الآخر بالسوء، اللي هو الاكزامبل، اللي هو الأب أو أي حد كبير في السن يشوف الأم إن هي بتقلل من شأنه أو بتصغر بيه، سواء عايش معاها أو مش عايش معاها، وعايز يشوفها في علاقة جيدة مع كبار السن. كبار السن يعني بتحترم كبيرها، اللي هو الأب والأم والناس الكبار في السن، سواء في العيلة أو خارج العيلة. عايز يشوف في صورة جيدة علشان يطلع إنسان عنده حاجة اسمها الإحساس بالأمان، وما يطلع آمن ما يطلعش منه الأخطاء اللي في الحياة. بالنسبة للبنت، علشان تعيش آمنة وتطلع سوية في الحياة، أول راجل في حياتها هو أبوها. فالأب لازم كل ما تحس بالأمان في وجوده، كل ما يديها الأمان ويقول لها أنا في ظهرك وأنا سندك وأنا ما تشيليش هم للدنيا، تطلع البنت سوية وما تطلعش تفرج الناس كل الأخطاء اللي بتطلع منها نتيجة فقدان وجود الأب الأمان والرضا ليها. أوكي. الأم ما تيجي تقلل من شأن الراجل وتقول إن هو أي كلام، أو الأب يقول على الأم أي كلام، خلاص إحنا حصل لنا حاجة اسمها كسرة. وما يحصل لنا الكسرة، البيت هو اللي بيطلع البني آدمين. أوكي. هو اللي بيطلع البني آدمين. يبقى النشأة والطفولة هي السبب في إن إحنا ماشيين في الدنيا صح أو ماشيين غلط، أو عندنا حاجة اسمها مركبات النقص ومركبات الحاجات اللي بتطلع سلبيات مننا. دلوقتي هنجيب واحد فقير، والناس اللي هم بايعين في الشارع هتلاقي الحمد لله وبيشكروا ربنا والحمد لله وعندهم رضا وقناعة وبتاع، بص لأولادهم زي الفل. اوكي. تيجي بقى حد بقى من الأثرياء، تلاقيه طماع وجشع، عنده كل حاجة في الدنيا، كل نعم ربنا، ويقول لك الدنيا رايحة في داهية. اوكي. عمالين العيال يتفرجوا على ان الاب ولا الام اللي هم عندهم فلوس والدنيا رايحه في داهيه، بيتكلموا لغات اللي مش لاقيين ياكلوا، ماسكين في الدنيا وطماعين وجشعين وكذابين وبيشتموا وبتاع، صوره رديئه. اوكي. تطلع بقى يقول لك بنت لواء، بنت مش عارفه وطالعه بتعمل اسحار وبتعمل اعمال ومش هذكر اسمها. اوكي. من المشاهير قاعده تعمل اعمال ليه وانت بنت لواء ولا بنت وزير ولا بنت مش عارفه تقول لك البيت ما كانش فيه راجل امن، ما طلعتش مع راجل امن. اوكي. طيب هتعملي قالت لك اما اتجوز اشوف راجل تاني يبقى بديل عن الاب اللي ما كانش امن. فتيجي المرأة تتفرج انها بتتجوز عيل، اما يكون عيل ده هيديها الامان ازاي؟ ده لسه نبتة صغيرة، ما خدش حاجة. حد هيدي ما خدش، مش هيعرف يدي الامان. اذا هو ما خدش الامان مش هيعرف يديه. اوكي. والعكس صحيح. العلاقات كلها فاشلة نتيجة البيت. البيت هو السبب في الفشل بتاع
كل البيوت اللي بتاع. طيب الام بقى بيقول لك ما بتعرفش تربي وايه، قله الفلوس. طبعا الفلوس بتعمل حاجه للمراه تخليها ما ايه، تفكر صح. اوكي، يعني قله الفلوس تخلي المراه ما تفكرش صح. اوكي، يعني المراه ما تنفعش. عايز تشوف مرأة دماغها ضايعة، دخلها في حاجة اسمها ديون أو أقساط. يعني تشوف واحدة منهارة. أوكي، واللي هي الحاجات اللي لازم تدفع، حاجة لازم تدفع، لازم أقساط، أقساط لازم، ديون. الديون يا نهار أبيض، المرأة خلاص انتهت وراح ايه، يعني الإنسان بيبقى في الديون، ماشي في الحياة من غير عقل. أوكي، فالمرأة ما تقدرش تعيش في حاجة اسمها ديون واقساط. والقهر المادي، القهر المادي ده، ما انا عشان ارضى بالامر الواقع يبقى عندي حاجه اسمها يقين في الله. يعني ايه؟ الانسان عايز ايه؟ ابسط امور الحياه، الاحتياجات الاساسيه. اوكي، فالاحتياجات الاساسيه دي لو مش متوفره، عايزه حاجه اسمها قوه عليا تساعدنا ان احنا نتخطاها. عشان نتخطاها مش هنعرف نتخطاها لوحدينا. عايزين ايه؟ قوه عليا تساعدنا، قوه الله اللي هي اليقين في الله. فتلاقي الناس ايه، اللي هم الفقراء، تلاقيهم في ناس فقراء اللي هم البياعين، اللي هم بياعين، تبقى ايه، تبقى قاعده ايه، ماسكه بطتين وبتبيعهم. اوكي، ماسكه بطتين وبتبيعهم وايه، وطول ما هي قاعده الحمد لله وايه، وهتاكل العيال من ايه، من بيع البطه. تيجي واحده بقى تانية ايه، معاها فلوس قد كده وتقعد تفاصل معاها، ما عندهاش ضمير، ما عندهاش اخلاق. شايفاها ايه، قاعده ايه في السقعه وفي الحر. اوكي، وجايه كمان تنافسها في لقمه عيشها اللي هي هتاكل بيها العيال، وعشان ايه، ومطلعهم يقولوا الحمد لله. ودي بقى جشعه ومعاها فلوس قد كده وقاعده تفاصل معاها وايه، مش حاسه بيها ان هي قاعده في البرد والسقعه. مفيش قلوب. القلب لازم يكون فيه الرحمه، والرحمه من صفات الخالق، والايه، والقناعه والرضا من صفات الخالق. لا، عشان انت تبقى قنوع وراضي بعيشتك وراضي بالموجود، لازم تكون عندك حاجه اسمها يقين بالله وايه، تعلق بالخالق. القلب فيه الرحمن الرحيم. علشان ايه؟ دي ترضى ودي ما ترضاش. ده في ناس عندهم ايه، كل متعة الحياة، فلوس بالهبل. اوكي، وتشوفهم وايه، بيتكلموا زي الشحاتين اللي مش لاقيين ياكلوا. اوكي، زي يعني ايه، ما حصلوش حتى الايه، الست اللي ايه، اللي بتبيع الخضار. اوكي، ما حصلوش. بيتكلموا لغة الايه، لغة يقشعر منها الابدان، وعندهم صرع الحي، صرع. دلوقتي انا بقول لكم، دلوقتي هنجيب واحده او واحد ومعاهم فلوس حلو، عايزين زياده. اوكي، عايشين غير امنين، مفيش امان. عايشين الامان في المال، لان مفيش الامان اللي هو بتاع ايه، بتاع ابوها، والامان بتاع امه. ما خدوش الاثنين دول، ما خدوش امان. ما خدوش امان، وجدوا الامان في المال. فما وجدوا الامان في المال ماسكين فيه وبيحاربوا الدنيا واللي فيها علشان الامان في المال، لان مفيش ايه، لا ام ولا اب. اوكي، الاتنين مفقودين والاتنين ضايعين وعيشتهم بالبلد. اوكي ماشي. فايه، لا ده حد ولا ده حد. وده بقى بيبان ايه، بيبان لما الواحد يكبر في السن. كل ما يكبر يمسك في المال، يمسك فيه. ده المال هو القيمة، المال هو الامان. اوكي، طب انت ايه، بتجيلك فلوس بالهبل. اوكي، لا، هل من مزيد، هل من مزيد. نزود العملية، نزود الفلوس. عشان ايه الفلوس؟ ايه الامان. انا مش في انا انسكيور. اوكي، انا انسكيور. اوكي، انا عايز عشان ابقى في السكيورتي، ابقى ايه، الفلوس. كل ما الفلوس تبقى موجوده يبقى انا في الامان. اوكي، فما الناس تلاقيهم مهبولين على المال، مش مهبولين على المال عشان عندهم نقص في الامان. ما الامان بقى ايه، ما لقوش في الراجل. هي ما لقتش الامان في ابوها، وما لقتش الامان في جوزها، فمسكت في الفلوس. اوكي ماشي. طيب، في هرمون اسمه الاوكسيتوسين، ده اسمه هرمون الحب. اوكي، نركز بقى في الايه، في الكلام المتين، عشان الكلام المتين ده. اوكي، الهرمون ده بيتفرز للمرأة في حاجة اسمها الأحضان والتقبيل، تلامس جلدي. اوكي، بيتفرز اما يكون الواحد بايه، في مناسبة حلوة، اسبوع، عيد ميلاد، فرح، بيتفرز اما يكون الانسان في حالة عطاء. حالة عطاء يعني ايه؟ يعني بتساعد الناس. بتساعد ايه، يقول لك إيه، شاري ملجأ ايتام. عندنا فنان اسمه محمد ثروت، عنده فاتح حاجة اسمها ايه، مركز ايتام.
ده يتفرز الاكسيتوسين. هنشوف بقى ما يتفرز الاكسيتوسين بيتفرز بيعمل ايه للست والراجل. الاكسيتوسين ده بالنسبه للمراه بيتفرز في الاحضان والتقبيل، وبيتفرز في الايه في العلاقات الاجتماعيه، اللي هي ايه، انا قاعده اكل مع اهلي اي لقمه مع بعض، تجمع في حاجه اسمها تجمع عائلي. تجمع عائلي بناكل مع بعض، او عيد ميلاد، او ايه، او سبوع، او فرح، او عمل خيري، او مساعده الانسان، بيتفرز. ده بيدي الامان، يعني بيدي الامان. اما يتفرز، هو بيتفرز في من الغده النخاميه في الفص الخلفي. اما يتفرز ينزل في الجسم، يعمل حاجه اسمها شعور بالامان، انك انت انسان امن، بدل الاب اللي راح والزوج اللي مش ايه، ما بيديش امان. اوكي، يعني ايه، دلوقتي في حاجه بقى اسمها بدائل. اوكي، البدائل دي هرمون الاكسيتوسين. تخدمي الناس، تعملي عمل خيري، تساعديهم، تقعدوا مع بعض اكله مع بعض، تاكلوا في تجمع عائلي بس في حب يعني، او في فرح او بتاع، والحاجات دي كل ما بيشتغل في العطاء، حاجه اسمها عطاء. اوكي، والتلامس الجلدي، العطاء والتلامس الجلدي. اوكي، يعني تلاقي في الافراح بيحضنوا بعض وبيبوسوا بعض، مش مهم بقى ايه الاحضان والتقبيل ده، راجل او ست، بيتفرز في التلامس الجلدي. اوكي، ده بيدي امان، بيدي للمرأة امان واطمئنان، وما تبقاش خايفه. اوكي، تقول لك ايه، بخاف انام في الشقه لوحدي، فالاكسيتوسين يتفرز في الحاجات دي. بالنسبه للراجل برضو بيتفرز في الحاجات اللي انا قلتها، بس مش بيتفرز لما يكون الراجل في حاله حب. اوكي، في حاله حب. حاله حب يعني ايه، القلب اسمه ايه، الحب. خلاص، القلب ده حواليه غشاء، الغشاء ده بيسود بالكراهيه. اوكي، بيسود. اوكي، القلب بيتأثر بمشاعر الحزن، وبيتأثر بالكراهية. الكراهية دي الغشاء اللي حوالين القلب بيسود بالكراهية. اما يسود، في مسارات في جسم الإنسان اسمها مسارات الطاقة. اما يكون القلب فيه كراهية، مسارات الطاقة دي تضلم، وما تضلم يحصل للإنسان إن هو جهاز المناعة يقع، جهاز المناعة، لأنه هو المسارات دي مع مسارات جهاز المناعة. أوكي، فالمناعة تقع ويركبها جميع الأمراض. ده كراهية. أوكي، وفي نفس الوقت بيتفرز للراجل في حالة حب، ما يكون بيحب. اسأل أي راجل مثلا بيحب واحدة، أوكي، يقولك إيه، عندي شغف ليها، عندي شغف ليها. يعني الراجل لما يكون في حالة حب بيتفرز الأكسيتوسين، وما يكون بقى مثلا في فرح او عيد ميلاد او اسبوع، او بياكل اكله، او قاعد مع اصحابه. اوكي، يعني المراه بقول لها لماذا يحب الرجل بعد الزواج يقعد مع اصحابه، لانه بيتفرز الاكسيتوسين في القعده مع الصحاب، اللي هي هرمون الحب. اوكي، الاكسيتوسين يتفرز في التجمع العائلي. اوكي، تجمع بشري، متجمعين ايه، متجمعين يعني. اوكي، ماشي. فالمهم في التجمع، فيبقى حالة حب، ما يبقى عنده حالة حب، ما يتفرس في جسمه يعمل له شغف للجماع. ونشوفكم بخير إن شاء الله.